ليش مفاتيح الكعبة مع هذه العائلة منذ أيام النبي عليه الصلاة والسلام إلى يومنا هذا وما حد قدر يأخذها منهم؟ لما من الله سبحانه عز وجل على رسوله الكريم بفتح مكة، أمر الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام بإخراج الأصنام من داخل الكعبة، ثم دخل وصلى فيها. فلما خرج النبي فإذ بعلي بن أبي طالب وعمه العباس بن عبد المطلب، عمه ولد عمه، يسألانه سدانة الكعبة، يبغون يحظون بهذا الشرف العظيم مع السقاية، والسقاية كانت فيهم في بني هاشم. نزل هنا الوحي على النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. فمسك النبي بأبواب الكعبة وقال: ائتوني بعثمان بن أبي طلحة. فلما جاء أعطاه مفاتيح الكعبة وقال: خذوها يا بني شيبة تالدة خالدة إلى قيام الساعة لا ينزعها منكم إلا ظالم. وما زال إلى يومنا هذا أحفاد بني شيبة يحظون بهذا الشرف العظيم، سدانة البيت العتيق، إلى أن وصل إلى السادس 78 حفيدهم الشيخ عبد الوهاب الشيبي حفظهم الله جميعا. وأخيرا أحبكم في الله، صلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام.